السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم أعزائي متابعين قناة الرياضيات مع أيمن عبد الله. وسؤال هندسة: أوجد قياس الزاوية X في شبه المنحرف. معنى هنا شبه منحرف A B C D. موجود أطوال الأضلاع كاملة. هنا A B 3 سنتيمتر، هنا B C 7 سنتيمتر، D C 11 سنتيمتر، A D 5 سنتيمتر. والمطلوب إيجاد الزاوية X، الزاوية دي في شبه المنحرف. طبعا يمكنك تثبيت الفيديو ومحاولة إيجاد الحل بنفسك. على بركة الله نبدأ مع بعض عرض الفكرة وعرض الطريقة. لكن رجاء اللي بيشوفنا لأول مرة يشترك في القناة ويفعل زر الجرس ليصل كل جديد، والباحث على أسئلة الهندسة يجدها في قائمة تشغيل في قائمة بعنوان اختبارات الهندسة. نبدأ الفكرة والطريقة. في بداية الأمر هنتذكر سويا لو أنا كان معايا مثلث هنا معايا كما أمامنا هنا، وكانت هنا طول الضلع هنا A وهنا B وهنا C وفي هنا زاوية ألفا. فكنا بنقول إن ال A تربيع بتساوي ال B تربيع زائد ال C تربيع ناقص 2 B C مضروبة في كوزاين ألفا. ودي هنركز فيها كويس لأن دي فكرة حل المسألة هتكون منصبة على هذا. طيب هنرجع لشبه المنحرف الموجود معانا ونحاول ان احنا نطبق الكلام ده بشكل عملي. هنا انت عندك ان ال A B 3 سنتيمتر. طيب ما احنا ممكن في عند الدي سي هنا نخلي في من السي لنقطة تانية B هتكون 3 سنتيمتر ويكون الشكل كما نرى أمامنا هكذا. فأصبح هنا دي النقطة دي B وهنا النقطة دي 3 سنتيمتر. وهنا عندك إن ال BC بيوازي ال AB، وبالتالي ده هيكون طبعا 7 سنتيمتر. وهنا نكتب معانا إن ال AB قطعة مستقيمة هيوازي طبعا مين؟ هيوازي ال BC قطعة مستقيمة. طيب ايه بقى القاعدة او اللي انا عملتها بالشكل اللي موجود معانا هنا في المثلث اللي احنا هنظلله هنا باللون الاخضر. هذا المثلث هنتعامل معاه بتطبيق هذه القاعدة في ايجاد قيمة الزاوية المجهولة اللي هي الزاوية اكس. فبالتالي هيكون معاك طبعا هنا احنا قلنا ان ال A B بيساوي ال B C بتساوي 7 سنتيمتر. طب انت عندك المثلث اللي احنا مظللينه باللون الاخضر وهو مثلث ADB. هذا المثلث هنطبق عليه الكلام ده. يعني احنا لو كان عندنا هنا A هتساوي هنا 7، وعندنا ال B هتساوي هنا ال5، وعندنا ال C هتساوي هنا ال8. لان الجزء ده كان كله 11، هنا دي 3، يبقى مفروض البي دي هنا الجزء ده هيكون ايه 8 سنتي ايه متر. فبالتالي هنكتب الكلام ده هيكون معانا طبعا بناء على القاعدة اللي موجودة هنا. هنقول بقى ان هنا السبعة تربيع اهي، 7 تربيع دي بتساوي 5 تربيع زائد 8 تربيع ناقص 2 مضروبة في البي اللي هي 5 في 8 اللي هي سي كوزاين ألفا أو كوزاين إيه؟ كوزاين إكس. هنا الزاوية اسمها إكس. طيب هنا فبنبتدي نعوض عن الكلام ده. 49 هنا لأن 7 تربيع يعني 49 بتساوي هنا 25 زائد 64. الجزء ده عبارة عن ايه؟ 2 في 5 ب10 في 8 ب80 بس بالسالب طبعا، سالب 80 كوزاين ايه؟ اكس. طيب الجزء ده نوديه الناحية التانية، هيروح ده كان بإشارة سالبة يبقى هيروح بإشارة موجبة، يبقى هيكون معاك 80 كوزاين الاكس. دي هتساوي هنا 89. 89 جت منين؟ اللي هي 64 و25، يبقى 89 ناقص مين؟ ناقص 49 اللي موجودة هنا. يعني هنا دي بتساوي 80 هنا كوزاين الإكس بتساوي هنا كوزاين الإكس بتساوي 40
يعني إذا كوزين إكس بتساوي 40 على 80. طبعا 40 على 80 البسط نص المقام بيكون الناتج ايه؟ نصف. يعني إذا إكس قياس الزاوية إكس اللي هي مطلوب إيجاد قياسها بتساوي 60 درجة، وهذا هو المطلوب إيجاده. شكرا لكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.